بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Good morning my dear students at المجد Private School grade 6. طبعا أنا أرسلت لكم the last video شرحت فيه عن استخدام and واستخدام but واستخدام because. طبعا هذه page 43. أنا هفتح الفيديو اللي أنا أرسلته اللي هو في المنهج كاملة اللي هي unit 3 وأستمع إلى page 43. طبعا المهم في بيج 34 اللي هو في بيج 43 ان انا استخدم كلمة and و but و because واللي انا شرحتها الحصة الماضية. اقول it was hot and sunny. I didn't buy any postcards ولكن but I didn't I bought a big hat. هنا استخدام but زي ما انا شرحته بمعنى ولكن، جملة عكس جملة. ثم استخدام كلمة because بمعنى لأن. I had a great time because أنا قضيت وقت سعيد لأنني because I was on the beach all the day لأنني كنت في الشاط طوال اليوم. طبعا هنا دي رومر أسمعها، لكن أنا يهمني اللي هي طبعا استخدام الأند والبط ومين والبيكوز. ثم في بيج 44 نفس الشيء، أنا مرسل لك الفيديو اسمه Holiday Destinations المقاصد السياحية. طبعا بيتكلم عن نمبر 1 اللي هي في places in جدة، ويستخدم اللي هي floating mosque المسجد المعلق. وبعدين نتكلم تاني عن نمبر 2 اللي هي دبي اللي هو برج خليفة building on دبي. طبعا أبدأ أستمع من خلال الفيديو اللي أنا أرسلته ونستمع إلى اللي هي الهوليداي ديستنيشن، شرح الهوليداي ديستنيشن اللي هي طبعا الفلوتينج موسك المسجد العائم on the Red Sea. جدة has got beautiful beaches، في كثير من الشواطئ السياحية الجميلة في البيتشز but also many museum وبعض المتاحف الجميلة زي there is a نصيف house and King Abdulaziz Palace is a very interesting museum متحف الملك عبد العزيز. وبعدين تكلمني عن اللي هي برج خليفة in دبي. أبدأ أسمع الفيديو اللي أنا أرسلته ليك وأبدأ أكتب الإجابات. نمبر 1 the floating is on the Red Sea. طبعا أكتب الإجابة the floating mosque. أكتب الإجابة عندي the floating mosque اللي هو المسجد المعلق. نمبر 2 on the top of the برج خليفة building there is a restaurant. من داخل القطعة نكتب there is a restaurant. ثم بعد ذلك King Abdulaziz Palace is a very interesting museum متحف جميل. أكتب كلمة museum. نمبر 4 ski دبي اللي هو ساحة التزلج في دبي as a place for skiing and shopping. ساحة للتزلج وأيضا for shopping. Saudi food is delicious. أكتب كلمة delicious اللي هي موجودة عندك، هذه كلمة delicious. والتاني the floating mosque هتلاقيها موجودة عندك، هذه floating mosque. وبعديها هنا there is a restaurant، هذه مكتوب كلمة restaurant in the برج خليفة on the top there is a restaurant. وبعدين it's a skiing and it's for skiing and for skiing and shopping. هذه الإجابات اللي احنا أرسلناها اللي هي holiday destination. طبعا المهمة إن أنت تكتب الإجابات عندك اللي أنا أرسلتها ليك اللي هي طبعا نمبر 1 mosque، نمبر 2 restaurant، نمبر 3 museum، نمبر 4 shopping and نمبر 5 اللي هي Saudi food is delicious. ثم أبدأ معك في page 30 اللي هي page 45 اللي هي sounds أو الفونكس. friend indie end and nt indie end nt end زي كلمة plant. نمبر 1 end indie friend، بعدين blonde هذا الأشجر blonde indie. بعدين انتي plant الزرع أو يزرع أو كلمة tent. يبقى عندي كلمة in دي in تي هذا كله اسمه consonants، بس الفرق in دي
indie voice يعني صوت يطلع شوي مع اهتزاز الحلق. أقول end، أحبال صوتية تهتز end. لكن الثانية ما بتهتز إلا بحالة صوتية في انت زي كلمة تنت اللي هي خيمة، أو كلمة plant ما فيه اهتزاز للأحبال الصوتية. لكن الاندي بيبقى فيها اهتزاز شوية زي كلمة end friend and، والتانية كلمة ايه blonde. وبعدين أشغل إنشودة اللي هي Tom and I this is my friend his name is Tom I have good brown hair but Tom is blonde. طبعا توم هنا أشقر، he is blonde indeed. توم بوت اشترى التنت. توم بوت التنت اشترى خيمة، هذه توم بوت التنت for his brother فريد، لأخوه فريد. and I bought a plant، وأنا اشتريت طبعا هنا اشتريت هي plant، اشتريت زرع أو وردة زرع. جميل. for my aunt لمين؟ لعمتي. هذه برضو انتي for my aunt. طبعا استمع ليها من خلال الفيديو الكامل اللي انا ارسلته ليك اللي هو يونت 3. يبقى اليوم خدنا الانت والبط والبيكوز، وبعدين خدنا الباسج اللي احنا قرأناها اللي هي holiday destinations المقاصد السياحية in جدة and in دبي. وبعدين خدنا الاندي صوت الاندي friend، وصوت الانتي اللي هي زي كلمة plant وتنت. يبقى خدنا phonics، وخدنا الجرامر استخدام using مستخدما الاند والبط والبيكوز، واستخدمنا الريدنج كباسج ازاي نقرا قطعة باسج and deduct واستنتج information and answer from the passage واستخدم. طيب ارجع للورك بوك وابدا احل الواجب اللي انا هرسله لكم. ثانك يو for following me. شكرا جدا للناس اللي متابعاني، خاصة صف سادس باء وسادس ألف، ومعظم الطلاب اللي هم يتفاعلوا معايا ويبعتوا الواجب الهوم وورك واللي أنا بصححه. مش هذكر طلاب، لكن ما شاء الله صف سادس ألف في بعض الطلاب ممتازين، وصف سادس باء في بعض الطلاب الممتازين. فأنا بشكركم، ولكن أأكد عليكم try to remind your friend، ذكر زميلك to follow me إنه يتبعني. اوكي نكمل اللي هو طبعا يونت 3، ويكمل المنهج المتبقي معانا ان شاء الله يونت 4. ثانك يو هاف ا نايس داي. اتمنى لكم هابي لايف and wish you happy life and wish you good healthy. اتمنى لكم صحة جيدة in these days في هذه الايام. ثانك يو هاف ا نايس داي. see you مستر عبد الناصر البحيري. goodbye.